الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته من بعده إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أيها المشاهد الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فأتحدث إليكم في هذه الحلقة المباركة عن تعامله صلى الله عليه وسلم في بيته. أولا، إذا أرادت المجتمعات أن تسعد وأن تعيش بلا نزاعات، وكذلك الأسرة وأفرادها، سواء أكان الزوج أم الزوجة أم الأولاد أم الأحفاد أم الجيران، فعلينا أن نرجع وننظر ماذا كان في داخل بيت النبوة. فرسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب لنا مثالا عمليا في أخلاقه في داخل بيته صلى الله عليه وسلم. ولأن البيت هو المعيار الحقيقي لإظهار أخلاق الإنسان، فلا مجال فيه للتصنع ولا مجال فيه للتكلف، وإنما يكون الإنسان على سجيته. فعندما سئلت السيدة عائشة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وآله وسلم في بيته، قالت ماذا؟ قالت: كان بشرا من البشر، كان بشرا من البشر، يحلب شاته ويفلي ثوبه ويخدم نفسه. تعال معي أيها المشاهد الكريم إلى هذه الكلمات التي قالتها السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها. قالت: كان بشرا من البشر. يا الله، الرسول صلى الله عليه وسلم المصطفى المجتبى الذي يوحى إليه، الذي أسري به، الذي عرج به إلى سدرة المنتهى، تراه السيدة عائشة بشرا من البشر. لماذا؟ هذا لفرط تواضعه صلى الله عليه وسلم في داخل بيته. بالإضافة إلى هذا التواضع، ماذا أيضا؟ قالت: وكان يفلي ثوبه، ينظفه ينقيه، وكان يحلب شاته، وإن كان هذا من صميم أعمال النساء إلا أنه صلى الله عليه وسلم كان يفعله. وبالجملة قالت السيدة عائشة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في مهنة أهله، في خدمة أهله، يرقع صوبه ويخصف نعله ويحلب شاته، فإذا حانت الصلاة خرج وصلى بالناس، ثم جلس إليهم فحدثهم ووعظهم وأصلح بينهم، ثم عاد إلى البيت. فهل أنت أيها المشاهد الكريم تفعل هذا في داخل بيتك، تخدم نفسك كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هل من فرط تواضعك تقول زوجتك عنك أنك بشرا من البشر؟ هل أنت تقتدي بقدوتنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في داخل بيته أم لا؟ أرجو من الله تعالى الإخلاص والقبول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى